قريتنا القديمة جدارة، معلقة في برار الغيم، موغلة في بؤرة الماء. لم يحن الوقت بعد لالتقاطها أو الاستماع لنومها الجميل فوق سرير السماء. الأصدقاء يشتمون أسماء قراهم ويستمعون للذكريات التي خربشوها على الجدران، يستمعون للسنابل القديمة، للشبابيك التي طلت الحبيبات منها، وحلقات السمر في حاراتها ومنازلها وأسطح بيوتاتها وعلى بيادرها تدمع عيناي الآن. كان لنا هذه الذكريات، أخبرني عنها جدي ووالدتي والحاج سليم، لكني أتفاجأ اليوم بأنني لا أحد، لا ذكريات لقلبي ولا مظلات تنتظرني في جدارة. قريتنا لم تعد تلوح لي ببيت أهلي، ولم تعد النيران تصطبر تحت الرماد لحين عودتنا، وجدي لم يعد بيته حلمه، تبعثرت أغاني الفلاحين وعرق الصابرين في حقول شمس تموز، وعرقهم مات من شدة الحزن، كل شيء كان ينتظر العودة للبيوت الآمنة المطمئنة، البيوت التي تضيء دواخلها بنور العلم والمصابيح وبالغناء الرحيم وتعدد أسماء ساكنيها والعاشقين وأشجار التين والزيتون، أعشاش الطيور التي وقفت على الشبابيك في انتظار رائحة الريش وتزاوج السماء والغيوم التي ظلت تطل على بئر القرية وتصيخ السمع لأصوات صغار قد يولدون اللحظة. عقل الحامد كان حزينا عندما أبلغني بموات قريتنا ونضوب نبع القرية وجفاف الأغاني على صدور أمها وارتجاف الكاميرا التي كانت في يده، لكنه لم يرى وجه العجوز الحاج كرمة الذي أوغل في الحزن. أنا الآن فقد خرجت من جدارة غير عابئ بالمسميات الكثيرة التي شنشلت صدر ذاكرتي، والكوشان الأخضر الذي أرغم والدي على أخذه ليذهب هناك بعيدا عن مرابع الصبا والطفولة. التراب هو الوحيد الذي ظل صادقا وعفيفا، وهو الذي يحفظ الوجوه بعيدا عن الزيف والابتسامات المقنعة، بعيدا عن صخب الطاولات. هنا رائحة لا يفسدها أحد، ساحة القرية
وأزقة حاراتها الضيقة، وطابون قريتنا، وبئر الماء هناك في آخر الوادي. وهنا تعثر خلف خلف حبيبته فاطمة، وهناك مدرسة القرية، ما يزال التراب يحمل رائحة القرآن الكريم والأصوات الصغيرة التي أخذت تحلب قرب خوذ الجنود المرابطين قبالة طبرية والجليل والجولان وحرمون. وما يزال تراب قريتنا حالما بنا ورطبا بالذين قاتلوا فوقه، والذين عشقوا وسقطوا شهداء بل أحياء عند ربهم يرزقون. أراهم الآن خيالات يمتدحون خصب سنابلهم، وينهرون على رائحة السهل الأخضر، فيخفض زنبق وسوسنته السوداء. إنهم ما يزالون على بصمات التراب، وأنا أمسك حلما صغيرا كجورية تجرح كف يدي، لكنني أمسك على دحنون قريتنا التي تربض الآن على أعاليها تلتها أم قيس الجديدة، حيث غابة الإسمنت التي شوهت أثار قريتي جدار المقدسة. كلمات وإعداد الدكتور أحمد الشريدي، بصوت محمد الغبابشي.